على مدى حقب طويلة كان المغرب إمبراطورية عظمى امتد في أوج قوته من الأندلس شمالا إلى عمق الصحراء الإفريقية جنوبا، وكان الأوروبيون تحديدا يقيمون اعتبارا خاصا لقوة وجبروت المغرب سواء عسكريا أو سياسيا، بالنظر إلى عراقة نظامه السياسي المستقل عن الخلافة العثمانية، حتى أن ملك إنجلترا جون لاكلاند أرسل في عام 1213 ميلادية وفدا سريا مكونا من 3 أشخاص إلى محمد الناصر حاكم المغرب وإفريقيا والأندلس، محملا برسالة جاء فيها أنه يسره أن يبايع ويضع إنجلترا بجلالها وعظمتها أمانة بين يديه، ويتخلى عن الاعتقاد بالديانة المسيحية ويتمسك ويلتزم بكل إخلاص بدين وعقيدة محمد. وفي يوم السبت 25 من ربيع الثاني سنة 583 هجرية الموافق لعام 1187